الحميدية. شوفوا لي هذا الجمال، شو رأيكم؟ شوفوا هذا الجمال. يا سلام يا سلام. يا سلام على السوق الحميدية وعلى الشام العتيقة، ما أحلاها. يا سلام، الشام أجمل بعد التحرير، وسوريا كل أجمل بعد التحرير. يا ربنا لك الحمد. رايحين هلا نحن باتجاه جامع أمية، بني أمية الكبير. هاي الجامع بالصدف. اللي على باله يشرفنا، الشام ترحب بكم. جميع دول العالم الشام ترحب بأبنائها، نرحب بإخوتنا العرب وغير العرب. أهلا بكم جميعا. عفوا عفوا، هاي وصلنا الجامع، بس طبعا هلا ما عاد في مثل على زمن النظام البائد دخول رجال ونساء من باب واحد. هلا ما عاد في هذا الحكي. كلها 15 15. هلا صار رجال من طرف، هون هذا بدخل الرجال، والنساء من طرف اخر. هلا انا هذا من طرف الرجال، انا رح اروح من طرف النسوان. طرف النسوان لبعد شوي، هيك افضل. كان اول يصير تزاحم رجال ونساء مدخل واحد، هيك افضل. بقول لك والله اسلاميين عزلوا، ايه يعزلوا، وين المشكلة يعني؟ شو يعني المرأة يعني مو اريح لها يعني؟ لا ضروري يكون حواليها رجال وهي عم تطلع وتدخل. بالنهاية اريح لنا يا اخي، هذا بيت الله. ضروري يصير في اختلاط بالدخول والخروج، هيك افضل. هذا مدخل النساء، شوف شلون النساء عم تطلع بكل اناقة. بعد هذا المدخل احلى، شوفوا ما احلى هذا المدخل، يا سلام. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم افتح لي ابواب رحمتك. هاي فتنا بالجامع. شايفين ما احلى المدخل؟ شو بدنا احسن من هيك؟ قال don't اصورها، صورتها ومشي الحال. حاول ما اصور حدا، نحاول قدر المستطاع ما نصور النساء، نصور الأبنية، الحجارة. شوفوا ما أحلى، شوفوا المدخل ما أحلى، يا سلام. وهي المدنة، شايفين؟ شايفين جامع بني أمية الكبير ما أحلى. هون طبعا المدخل بس واحد الآخر. هون الساحة، مدخل الساحة، هاي الساحة. شايفين الجمال، شايفين الجمال، شايفين الجمال. طبعا كان أول ممنوع هيك نتفتل بهي الساحة، ممنوع على زمن النظام البائد. هلا صارت مفتوحة للجميع، الكل عم يتفتل ويتصور. كانوا حتى الحركة يا جماعة ممنوعة. هلا لا، الحمد لله فينا نتفتل، نتصور، ناخد راحتنا. وهيك وهون الموضع.